لقينا الكهرباء طافية، ثم باب عوف الباب مفتوحة. ورا 5 دقائق طبوا عليه 6 متلثمين. زين. شفقات وكليتات. يا بنتو منو انتم منو؟ قال لي اقعد لا تقوم. دا اقوم خفت على جهالي يضربني بالبوري. كسر لي ركبتي. كسر ركبتك. كسر ركبتي، خليت يدي على ركبتي عطيت ضربني بدي كسر يدي. قطع لي شريان 2. اخذوني دق صعدوا العالم الجواني دقوا الباب وقفلوا الباب اخذوا المفاتيح خلوها بجيبهم. وعندي المفاتيح وبصماتهم. فخافوا وانحسروا وكانوا يفتحون الافلام يطلعون ولد خالي. طلعوا كلهم ولد خالي وولده. إيه. المهم قمت عليهم دعوه. جت النجده مشكورة ودوني المركز باب الشام، من باب الشام اخذوني من بعد الدعوة شنو اللي صار؟ من حد انا خاف اروح المحكمة. ليش؟ السيد القاضي طالبني، الضابط يقول لي تعال روح المحكمة اخاف، دزيت زوجتي قبل فترة. ايه؟ دار المحكمة لحقوها قتلوها وعندي صور عليها. شلون قتلوها؟ بالتوثيه. والله العظيم لزموها دق بالكتل بالتواثي. درباش توصلين هنا زين ولا اناشدكم اناشدكم واناشد كل انسان طيب. زين انا مصيري مصير جهالي شنو ذولا؟ وانا اريد حقي، كل شيء ما اريد.